نلحقوا هيا. الشمس تزقزق. واليوم مش نلبس lunettes تاع الشمس. Bonjour يا العموي، bonjour. هيا ومش الفلومة. الناس الحلوة دي، اليوم الحلو ده. I miss my family. يلا. Let's go out with Bobo and with Julie. انا رايح Flormar لهيك تشوفوا دايرين marché. So وجدي حاضر بنواضر. Donc ال Flohmarkt معناها كيما مش marché نتاع ما يكونش فيه الخضرة ولا حاجة. نتاع حوايج. يعني نتاع الحاجات القدم. الناس يبدا عندك حوايج قدم ولا عندك meuble قديم ولا عندك ديكور قديم ولا حاجة تحب تبيعه، تجي لهنا تبيعه، تكري بلاصة وتبيعه ويجيو الناس يشريوا. احنا ديما نحبوه خاطر ديما في حاجات vintage ياسر مزيانين. Surtout تاع الدار هكا الماعن ولا des fois les sacs. Déjà عندي واحد sac شريتهم في Flormar. Yes. شنو لكم فيها الغاشي، شوفي. Beide 80. شوفوا زربية تهبل. هذا البالكون. كاين même les PC. هذه يهبل. So beautiful. مريح. دوكا جينا درنا طابله يا ولدي، عندنا بزاف عفايس الخردة. ما نقولش الخردة والله، ولا الخردة تاعهم شابة. شوفوا لقينا هذا، حبينا نشروه البالكون. شوفوا شحال شباب. Ich kann euch die auch dann reinschiffen, ne, wenn ihr noch gucken wollt. ونجيب ال Flohmarkt نحطك للبيع، نبيعك خالي بو. Je suis dégoûtée. عجبنا واحد الكرسي، قلنا نديرو الدورة ونرجعو، لقينا راح جالك قاعد يقول لي نخمو. Vu que مازال عندنا شوية وقت parce que ال réservation اللي درناها مازال شوية الحال عليها. Bon، لبست une robe، دوك نوريها لكم. حبينا انا وجدي شرينا الورد، حبينا نديرو شوية couleur ات تاع الربيع parce que حنا مازال ما دخلش عندنا الصيف كيما نتوما في الجزائر. Donc قلنا دوك هذيك نسقموا الورد ونحطوا لنا باش نديرو شوية الوان في الصالون. So let's do it together.